يا شيخ الأنصار يا شيخ الأنصار هبيني كربلاء صبرا وإيمانا هبيني أن أحيل الثور بنيرانا بوجه رام للإسلام أم خسرانا فأنت بضمير الدين قرآن بوجه رام للإسلام أم خسرانا فأنت بضمير الدين قرآنا فأنت بضمير الدين قرآن هواك جنة المأوى إليها تهرب الأرواح فسبحان الذي سواك يا ملتقى الأرواح يموت الكون لكنك تحييه وتسرين كنبض آخر فيه ويغدو اسمك لحم على فيه سقاك صبت مولاتي من الدم الذي أجرى فكنت في سماواتي ملاك باسمه سمى يموت الكون لكنك تحييه وتسرين كنبض آخر فيه ويغدو اسمك لحم على فيه ومن شاء ومن ما شاء من عشق تغذيه سقاك الصبط مولاتي من الدم الذي أجرى فكنت في سماواتي ملاك باسمه كربلاء وتبقى كربلاء تعيد الكبرياء لمن في عتمة الذل باتوا ومن شاء الحياة عليه بالمما على خط الذي تطفي ماتوا وتبقى كربلاء تعيد الكبرياء لمن في عتمة الذل باتوا ومن شاء الحياة عليه بالمما على خط الذي في الطفي ماتوا له الأحرار مداد جاري بعين الباري إلى الأجيال وصوت الناحر ليوم الحشر صداه يسري لحب الآبار أنا من نينوى حسيني الهوى بأحشاء طوى اسم الحسين وعاشورها في عيوني تختفي ومنها كحلت أمي عيوني وفي أضلاعي فؤاد واعي يجيب الداعي إذا نادى ودمع الهامي كجرح دامي مدى الأيام ينادي الآه ذكر عاشوراء يبقى خالدا مهما فعل قفص لا ينطفي يبقى إلى يوم القيامة يتحدى بدمي سقط آدم
ولي فعليه وعلى صاحبه ألف سلام فعليه وعلى صاحبه لست أنساه طريدا عن جوار المصطفى لست أنساه قتيلا في الطفوف وأسفا لست أنساه وهل شالسا مشرفا كيف ينسى وهو شام نورها لا ما خفى حسين ذكر عاشوراء ويان خالدين عم فعام قبس لا ينطفي يبقى إلى يوم القيامة يتحدى بدمي صبت ثغرة ولئا فعليه وعلى صاحبه ألف سلام فعليه وعلى